شو عزمي؟ ما بقى بقول استنى بقى. لا لا ستي بدك تبريد حدفين منيح مشان ما يلزق اللبن بسطح الطنجرة، أنا رايحة كفي باقي الشيش بركات. أمرك يا ستي. بس يا ستي كنت أسألك سؤال من بعد إذنك. خير تقبريني؟ يعني انشغل بالي وقلت لحالي إذا بعرف الصبايا على شو عم يدوروا، مو مشان شي بس مشان أقدر ساعدكم. الصبايا عم يدوروا على خاتم، في خاتم لمريم وقع منا وما عم نعرف وين واقع. يلا. يوم خاتم بده يزلط بطناجر وصحون ببيت المونة؟ وين صارت هي؟ على هامان يا فرعون، ولي على عيونكم شو قارحين وكذابين.